والضحى والليل إذا سجى سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما ودعك ربك وما كلا سبحان الله وللآخرة خير لك من الأولى سبحان الله ولسوف يعطيك ربك فترضى سبحان الله ألم يجدك يتيما فآوى سبحان الله ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى سبحان الله فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنحر سبحان الله وأما بنعمة ربك فحدث صدق خالقنا العزيز